وهكذا يا اصدقائي نكونوا كملنا ال look النهائي تاع نزار. واش رايك يا نزار في روحك؟ عجبتك روحك؟ ها؟ واش تبدل فيك؟ أزرق. ازرق وشنو؟ ولا وجهك لونه؟ أزرق. ازرق. اها. وشعر. وشعر، ولا عندك شعر طويل. وثاني؟ ولباس المارد. ولباس المارد، لبسناك لباس ازرق بالسروال تاع المارد، وهو عنده حزام احمر لبسناه لك. ها؟ عنده مجوهرات في اللون الذهبي. وثاني وش ولا عندك ثاني؟ ها؟ ولا عندك عضلات واللي تقوي كيما المارد. نزار، شكون تحيي عبر قناة فوركيدز؟ نحيي ماما، نحيي بابا، نحيي خويا، ونحيي مدرسة الحرية. وكامل؟ كامل العائلة. كامل العائلة.